الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज जिन साहबा का जिक्र करूंगा الصحابة الذين سأذكرهم اليوم أولهم ثابت بن خالد الأنصاري، وكان من بني مالك بن النجار. شهد بدرا وأحدا وحرب اليمامة واستشهد فيها، وعند البعض استشهد في حادث بئر معونة. الصحابي التالي حضرة عبد الله بن عرفطة، وكان رفيق حضرة جعفر بن أبي طالب في الهجرة إلى الحبشة. وفي رواية حضرة عبد الله بن مسعود قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم أرسلنا إلى النجاشي ونحن قرابة 80 نفرا، وكان عبد الله بن عرطفة شهد بدرا. والصحابي التالي هو حضرة عتبة بن عبد الله، وكان اسم والدته بسرة بنت زيد، وكان قد شهد بيعة العقبة وبدرا وأحدا. ثم هناك الصحابي قيس بن أبي صعصعة الأنصاري، وكان اسم أبيه عمرو بن زيد، إلا أنه مشهور بكنيته أبي صعصعة. كان اسم والدة حضرة قيس شيبة بنت عاصم، وكان مشتركا في بيعة العقبة حيث بايع 70 من الأنصار، وتشرف بالاشتراك في بدر أيضا. عند الخروج إلى بدر نزل النبي صلى الله عليه وسلم خارج المدينة عند بيوت السقيا، وأعاد النبي صلى الله عليه وسلم الأولاد الصغار الذين قد جاءوا رغبة في رفقة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أمر الصحابة بجلب الماء من بئر السقيا فشرب منه، ثم صلى ببيوت السقيا. واستعمل رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم بدر على المشاة يعني الساقة قيس بن أبي صعصعة، وأمره حين فصل بيوت السقيا أن يعد المسلمين، فوقف بهم عند بئر أبي عنبة، وهي على مسافة 2.5 كيلومتر تقريبا من المسجد النبوي، فعدهم. ثم أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم بأنهم 313، ففرح بذلك وقال: عدة أصحاب طالوت.
وعن السقيا هناك ملحوظة أنها كانت على مسافة كيلومتر من المسجد النبوي، وكان اسمها السابق حسيكة. وبحسب رواية حضرة خلاد غير النبي صلى الله عليه وسلم اسمها بالسقيا. قال: فكانت في نفسي أن أشتريها، حتى اشتراها سعد بن أبي وقاص ببكرين. ويقال ب7 أواق، أي ما يساوي 280 درهما. فلما ذكر ذلك عند النبي صلى الله عليه وسلم قال إن صفقته رابحة جدا. وجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم قيسا على الساقة يوم بدر، والساقة هي الكتيبة التي تمشي خلف الجيش قصد الحراسة. ذات يوم قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: في كم أقرأ القرآن؟ قال: في 15 ليلة. قال: أجدني أقوى من ذلك. قال: ففي كل جمعة. قال: أجدني أقوى من ذلك. قال: فمكث كذلك يقرأه زمنا حتى كبر، وكان يعصب عينيه، ثم رجع فكان يقرأه في كل 15 ليلة. ثم قال: يا ليتني قبلت رخصة النبي صلى الله عليه وسلم. كان لحضرة قيس ابن اسمه الفاكه، وبنت اسمها أم الحارث، وأمهما أمامة بنت معاذ، وبعدهما لم يكن له عقب. كان لحضرة قيس 3 إخوة، وكانوا من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم، إلا أنهم لم يشهدوا بدرا. أحدهم حضرة الحارث، وقد استشهد في حرب اليمامة، والآخران هما حضرة أبي كلاب وحضرة جابر بن أبي صعصعة، وكلاهما استشهد في غزوة مؤتة. وهناك صحابي آخر اسمه حضرة عبيدة بن الحارث، وكان من بني المطلب، وكان من أقارب النبي صلى الله عليه وسلم، وكان يكنى بأبي الحارث، وعند البعض بأبي معاوية. وكان اسم والدته سخيلة بنت خزاعي، وكان أسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم ب10 سنين، وكان إسلامه قبل دخول رسول الله صلى الله عليه وسلم دار الأرقم. أسلم هو وأبو سلمة بن عبد الأسدي، وعبد الله بن الأرقم المخزومي، وعثمان بن مضعون في وقت واحد. وكان لعبيدة قدرة ومنزلة كبيرة عند النبي صلى الله عليه وسلم، وكان من زعماء بني عبد مناف، وهاجر إلى المدينة مع أخويه الطفيل والحسين بني الحارث، مع مصطح بن أثاثة بن عباد بن المطلب. وقبل السفر قرروا الاجتماع ببطن ناجح، فاختلف مصطح لأنه لدغ، فلما أصبحوا جاءهم الخبر، فانطلقوا إليه فوجدوه بالحصاص
فحملوه فقدموا المدينة، فنزلوا على عبد الرحمن بن سلمة. آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين حضرة عبيدة بن الحارث وحضرة عمير بن الهمام، وكلاهما استشهد في بدر. وكان أخوه حضرة الطفيل بن الحارث والحسين بن الحارث أيضا شهدا معه بدرا. بعد الهجرة إلى المدينة اتخذ النبي صلى الله عليه وسلم بعض التدابير لحماية المسلمين وتفادي شر الكفار، وهو دليل بين على الكفاءة السياسية العالية للنبي صلى الله عليه وسلم ونظرته الثاقبة في الحرب. وفي بيان ذلك قد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه سيرة النبيين: من الثابت تاريخيا أن أول كتيبة أرسلها النبي صلى الله عليه وسلم برئاسة حضرة عبيد بن الحارث والتقت بفريق عكرمة بن أبي جهل، وكان فيه مسلمان ضعيفان من مكة قد جاءا مع الكفار، وعند التقاء الفريقين التحق هذان المسلمان بالمسلمين. فقد ورد في رواية أنه حين التقى فريق المسلمين بجيش الكفار انضم رجلان هم المقداد بن عمرو وعتبة بن غزوان، وكانا من حلفاء بني زهرة وبني نوفل، وكانا مسلمين وخرجا مع الكفار ليلتحقا بالمسلمين. فكان من أهداف النبي صلى الله عليه وسلم من إرسال هذه السرايا أن يخلص أمثالهما من مظالم قريش فيتسنى لهم الالتحاق بالمسلمين. بعد 8 أشهر من الهجرة أرسل النبي صلى الله عليه وسلم 60 أو 80 راكبا مع حضرة عبيد بن الحارث، فأعد النبي صلى الله عليه وسلم لحضرة عبيدة لواء أبيض حملها حضرة مصطح بن أثاثة، وكان هدف هذه السرية صد قافلة تجارية لقريش. وكان أمير قافلة الكفار أبا سفيان، وعند البعض كان عكرمة بن أبي جهل، وعند البعض الآخرين مكرز بن حفص. وكانت تلك القافلة تضم 200 راكب ومعهم أموال التجارة. التحق جماعة الصحابة بهذه القافلة عند وادي رابغ، ويقال له ودان أيضا، ولم يكن بينهما قتال سوى تبادل السهام، ولم يصطفوا للقتال. والصحابي الذي أطلق أول سهم من قبل المسلمين هو حضرة سعد بن أبي وقاص. في هذا الوقت خرج من جماعة المشركين حضرة المقداد بن الأسود وحضرة عيين بن غزوان. عتبة بن غزوان بحسب رواية ابن هشام وتاريخ الطبري، لأنهما كانا قد قبلا الإسلام وكانا يريدان الالتحاق بالمسلمين، وكانت هذه السرية هي الثانية في الإسلام برئاسة عبيدة بن الحارث. بعد تبادل السهام انصرف الفريقان، لأن هيبة المسلمين وقعت على الكفار كثيرا، وزعموا أن وراءهم جيشا كبيرا يساعدهم، فانهزموا مرتعبين ولم يلحقهم المسلمون، فلم تندلع الحرب بين الفريقين، وإنما اكتفى الفريقان برمي السهام، وحين انصرف الكفار لم يلحقهم المسلمون وعادوا إلى المدينة.
لقد كتب حضرة ميرزا بشير أحمد رضي الله عنه في كتابه السيرة: بعد أن رجع رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزوة ودان إلى المدينة، بعث في بداية ربيع الأول أحد أقاربه وهو عبيد بن الحارث بن المطلب في 60 راكبا من المهاجرين، وكان الهدف من ذلك صد هجمات قريش. فقطع عبيد بن الحارث وأصحابه مسافة، وحين بلغوا ثنية المرة لقوا بها 200 شاب مسلح من قريش برئاسة عكرمة بن أبي جهل. تقابل الفريقان وحصل بينهم تبادل السهام، ثم تخلف جيش الكفار زعما منهم أن وراء المسلمين دعما خفيا وربما يصلهم رجال آخرون قريبا. لم يلحقهم المسلمون، وفر من المشركين إلى المسلمين المقداد بن عمرو وعتبة بن غزوان، وكانا مسلمين، ولكنهما خرجا يتواصلان بالكفار إلى المسلمين لأنهما كانا مسلمين من قلبهم، ولم يكونا قادرين على الهجرة خوفا من قريش. وربما هذا الأمر غير موقف قريش وتشاءموا وقرروا الهروب. وغير مذكور في التاريخ أن جيش الكفار هذا الذي من المؤكد أنه لم يكن قافلة تجارية، إذ كانوا قد خرجوا مسلحين في جيش رسميا متظاهرين أنهم خرجوا للتجارة، وقد استخدم ابن إسحاق بحقهم جمعا عظيما، وكانوا قد أتوا إلى هناك بنية معينة. ومن المؤكد أن نيتهم لم تكن حسنة، بل كانوا قد جاءوا لشن الهجوم، لذا رماهم المسلمون بالسهام. من المؤكد أن الكفار هم الذين بدأوا بالرمي، ولكن كان من فضل الله تعالى أنهم وجدوا المسلمين مستعدين، ورأوا أن بعضا منهم قد التحقوا بالمسلمين، ومن ثم لم يتشجعوا على شن الغارة ورجعوا. وقد استفاد الصحابة من هذه الحملة عمليا أن المسلمين تخلصا من ظلم قريش. لقد بارز عبيدة بن الحارث يوم بدر الوليد بن عتبة، فقد جاء في الأحاديث أن آية نزلت في القرآن الكريم بهذه المناسبة. فقد روي عن علي رضي الله عنه أن الآية: هذان خصمان اختصموا في ربهم، نزلت في الذين بارزوا يوم بدر، أي حمزة بن عبد المطلب وعلي بن أبي طالب وعبيد بن الحارث وعتبة بن ربيعة وشيبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. الآية بكاملها هي: هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم. لقد ورد تفصيل هذه المبارزة في سنن ابن أبي داود كما يلي: عن علي قال: تقدم يعني عتبة بن ربيعة، وتبعه ابنه وأخوه، فنادى من يبارز، فانتدب له شباب من الأنصار، فقال: من أنتم؟ فأخبروه، فقال:
لا حاجة لنا فيكم، إنما أردنا بني عمنا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قم يا حمزة، قم يا علي، قم يا عبيدة بن الحارث. فأقبل حمزة إلى عتبة، وأقبلت إلى شيبة، واختلف بين عبيدة والوليد ضربتان، فأثخن كل واحد منهما صاحبه، ثم ملنا على الوليد فقتلناه، واحتملنا عبيدة. في هذه المبارزة ضرب عتبة على رجل عبيدة ضربا مبرحا فقطعت. وبعد معركة بدر مات عبيدة بن الحارث رحمه الله بالصفراء ودفن هناك. الصفراء مكان قريب من ميدان بدر. وفي رواية أن ساق عبيدة كانت مقطوعة ومخ ساقه يسيل، فاحتملوه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فقال عبيدة: يا رسول الله، ألست شهيدا؟ أي؟ قال ذلك قبيل لفظه الأنفاس. قال: بلى. وفي رواية أخرى أن عبيدة جيء به إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فوضع رأسه على ركبته فقال: يا رسول الله، لو رآني أبو طالب لعلم أني أحق بقوله منه، حيث يقول: ونسلمه حتى نصرع حوله ونذهل عن أبنائنا والحلائل. هذه كانت مشاعر هؤلاء. كان عمره عند الاستشهاد 63 عاما. بعد ذكر بعض الصحابة أريد أن أذكر الآن داعية مخلصا من جماعة إندونيسيا، كان قد نذر حياته لخدمة الجماعة، اسمه السيد سيوطي عزيز أحمد، وقد توفي في 19 من نوفمبر 2018. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان المرحوم مصابا بمرض شديد في القلب، وأرسل إلى ربوة للعلاج، حيث أجريت له عملية جراحية في مؤسسة طاهر للقلب، ولكن لم تتحسن صحته وتوفي بتاريخ 19 من نوفمبر. ترك المرحوم وراءه أرملة وابنين وابنتين، و10 من الأحفاد والحفيدات، 6 منهم مسجلون في مشروع وقف نو. ولد السيد سيوطي عزيز أحمد في 17 من شهر أغسطس 1944 في بوني بجنوب سولا ويسي في إندونيسيا، ودرس في الجامعة الأحمدية بربوة من سبتمبر 1966 إلى 1971. وفي إبريل 1972 عين داعية مركزيا في إندونيسيا. في 1985 منح شهادة الشاهد حين كان في ميدان التبليغ نظرا إلى نشاطاته وخدماته. في 2000 حظي بشرف حج بيت الله. خدم داعية من 1972 إلى 1979 في سومطرة الجنوبية ولامبونغ وجامبي وبنغكولو، ثم عين معلما للدعاة والمبشرين من 1979 إلى 1981. وفي 81 عين داعية في جماعة بوربوكيتو. في العام التالي عين نائب المدير لصفوف الدعاة والمبشرين. ومن 82 إلى 92 عمل عميدا للجامعة الأحمدية في إندونيسيا.
وفي هذه الأثناء منح شهادة الشاهد في عام 1985، ثم خدم في منصب رئيس التبليغ إلى 20 عاما، وذلك من عام 1992 إلى 2016، كما وفق للخدمة عميدا للجامعة الأحمدية في إندونيسيا من 2016 إلى أن وافته المنية. في عام 1973 تزوج المرحوم من السيدة عفيفة بنت السيد عبد الواحد داعية الجماعة، وهي الأخت الكبرى للسيد عبد الباسط أمير الجماعة الحالي في إندونيسيا، وقد رزق منها ب4 أولاد هم السيد وردية خالد، والسيد حارث عبد الباري، والسيد سعادة أحمد، والسيدة عطية العليم. توفيت زوجته السيدة عفيفة في عام 2009، وبعد وفاتها تزوج المرحوم من السيدة أرينا دامانتي، ولكن لم يرزق منها بأولاد. قال المرحوم ذات مرة في لقاء مع MTA عن نفوذ الأحمدية في عائلته: السبب الأهم وراء بيعتي وبيعة عائلتي هو أن جدي كان قد أوصى أن الإمام المهدي سيأتي في الزمن الأخير، وعليكم أن تبايعوه جميعا عند مجيئه. هاجرت عائلتنا مرتين للعمل بهذه الوصية، ففي عام 1959 هاجرت عائلتي إلى لامبنغ، وفي عام 1963 جاء إلى لامبنغ داعية اسمه زيني دهلان لتبليغ الدعوة، وأخبرنا في أثناء لقائنا معه أن الإمام المهدي قد جاء، فسألته ما هو الدليل على مجيئه، فأعطانا كتابا عنوانه مسيح آخر الزمان، وطلب منا مطالعته. وحين قرأته أيقنت أن الإمام المهدي المنتظر قد جاء فعلا، وهو ميرزا غلام أحمد القادياني عليه السلام. ففي 13 من فبراير 1963 كنت حينها بالغا من العمر 19 عاما، بايعت أنا و40 شخصا من عائلتي بواسطة السيد زيني دهلان المحترم. وفي عام 1963 جاء وكيل التبشير من ربوة إلى باندونغ حيث كنت أسكن حينذاك، فبالاشتراك في برنامج الجماعة ولقاء الدعاة اتضح لي صدق الجماعة بجلاء أكثر. ثم قال الراوي متحدثا عن التحاقه بالجامعة الأحمدية: في عام 1963 زارنا السيد أبو بكر أيوب داعية الجماعة في سومطرة الجنوبية حينذاك في منطقة لامبنغ، وبعد جولته كتب تقريرا إلى رئيس التبليغ آنذاك السيد شاه محمد الجيلاني، وقال فيه: لقد بايع بعض الأفراد من الفئة العرقية بوغس، ولكن لا يوجد من بينهم داعية للجماعة، بينما هناك دعاة من الفئة العرقية جاوا وسندا، وقد رأيت هنالك 3 شباب يمكن إرسالهم إلى ربوة للدراسة. يقول الراوي أنني كنت أحد هؤلاء الشباب 3، ثم شفع لنا نحن 3 للالتحاق بالجامعة الأحمدية هنالك، وطلب منا استخراج جواز السفر، ولكن بسبب سوء الظروف السائدة في أندونيسيا آنذاك لم نستطع استخراج جواز السفر. ثم قدمت الطلب للتأشيرة في السفارة الباكستانية في 1963 برفقة رئيس التبليغ آنذاك مولانا السيد إمام الدين، وحصلت على تأشيرتي خلال ربع ساعة. وصلت إلى كراتشي ومكثت هناك ليلة واحدة، ثم وصلت إلى ربوة بالقطار، واستقبلني عدد كبير من طلاب الجامعة، ووصلنا إلى الجامعة الأحمدية مشيا على الأقدام. كان المحيط غريبا بالنسبة لي، وواجهت بعض المشاكل في البداية، ثم تأقلمت مع الجو المحيط. بعد 3 أيام تم التحاقي بالجامعة، وكان من أساتذتي أحد أصحاب المسيح الموعود عليه السلام اسمه الأستاذ عطاء محمد. في أثناء إقامتي في ربوة حظيت بشرف لقاء عدد لا بأس به من صحابة المسيح الموعود عليه السلام، إذ كنت أبحث عن الفرصة دائما للقائهم، وأثناء الحديث معهم كنت أدلك أقدامهم.
ثم قال الراوي في بيان لقاء جميل مع سيدنا الخليفة الثالث رحمه الله: عندما انتخب حضرته خليفة لقيته أول مرة وعانقته. ربط حضرته على خذي وقال: لقد جاء من إندونيسيا. ثم قال لجميع الطلاب الأجانب: إنكم بمنزلة أبنائي. بعد ذلك ظل النور الروحاني للخليفة الثالث يحالفنا دائما، وبسببه ظلت مشاكلنا تتلاشى تلقائيا. وقال حضرته أيضا: كلما واجهتكم مشكلة فتعالوا إلي. عندما كنت موشكا على العودة إلى إندونيسيا ذهبت للقاء حضرته، فسألني: هل تحتاج إلى شيء؟ قلت: أريد كتبا، وقد ذهبت إلى المكتب المعني ولكن لم أجدها. فكتب حضرته على ورقة بقلمه: أعطوا السيد سيوطي كتبا. فأعطيت جميع مجلدات الخزائن الروحانية وهي لا تزال بحوزتي. وقبل المغادرة ضمني الخليفة الثالث رحمه الله إلى صدره لوقت طويل، وقال في أذني: حذاري أن تكون عديم الوفاء لله تعالى، هذه نصيحتي لك. في عام 1993 أرسلني أمير الجماعة في أندونيسيا السيد شريف أحمد بوغس إلى الفلبين لدعم برامج البيعة العالمية، وقال: هذا أمر من الخليفة الرابع. قلت: أنا ضعيف جدا ولا أعرف لغتهم المحلية أيضا. فقال الأمير المحترم: أنا أثق بك ثقة تامة، وهذا هو أمر الخليفة. فانطلقت من مركز الجماعة، وكان علي أن أمر في هذا السفر بمدينة مانيلا ومدينة زمبواكا. أكلت هناك طعاما وأصبت بالهيضة الشديدة وازداد الضعف أكثر. وفي هذا الحال دعوت أن يا ربي لو مت هنا فلا يوجد هنا مسلم يصلي علي. فرأيت رؤيا في الليل أن ممرضة أتتني في زيها الرسمي ونفخت في ماسحة رأسي بيدها، فشعرت أن جسدي قد برد وخرج البرد من قدمي. وفي الصباح حين استيقظت كنت قد تحسنت تماما، فذهبت إلى تاوي حيث دخل الجماعة بفضل الله تعالى 130 شخصا في غضون 3 أشهر. كتب أمير الجماعة في إندونيسيا سيد عبد الباسط: عرفت السيد سيوطي عن قرب وبشكل جيد لكونه زوج أختي وداعية. كان رجلا بسيطا ونموذجا عظيما في التواضع ومثالا للصبر والجلد، ملتزما بالدعاء ومتهجدا ومتوكلا على الله جدا. كان يكون للخلافة والخلفاء إخلاصا كبيرا وحبا شديدا، وكان يؤثر أعمال الجماعة على أعماله الشخصية دوما. وكان من الخدام الناجحين للجماعة، وكل مسؤولية عهدت إليه أداها بكل إخلاص ووفاء، وسواء كان داعية أم أستاذا في الجامعة أم عميدا أم رئيسا للدعاة، كان نموذجا حسنا ومثالا لكل واقف للحياة. قال السيد معصوم نائب عميد الجامعة في أندونيسيا: إن السيد سيوطي كان يدرس السنة 5 و4 و3 ترجمة معاني القرآن الكريم، والسنة الأخيرة علم الكلام، وكان قد ترجم للتدريس كتاب العرفان الإلهي من الأردية إلى الأندونيسية. وحين ضعفت صحته وصعب عليه المشي والتجول كان يدعو الطلاب إلى مكتبه ليدرسوا منه. وقبل ذهابه إلى ربوة أعطى الدرس الأخير في 8 نوفمبر. إن الجامعة قد تطورت بموافقة خليفة المسيح لتخرج الدعاة حملة شهادة الشاهد، لذا ينبغي أن تجتهدوا كثيرا وتحققوا آمال الخليفة.
كتبت إحدى بناته السيدة وردية: إن والدي قضى حياته كلها في أعمال الجماعة كواقف الحياة، حتى أننا قلما خرجنا للنزهة، وكنا نعلم جيدا أن هذه هي حياة الوقف، وهذا ما علم أولاده أن وقت واقف الحياة كله للجماعة. ثم قالت: كان مبدأ الوالد في التربية أنه لم يكن ينصح كثيرا، بل كان يري نموذجه العملي. ثم قالت: حين مرضت والدتي كان يخدمها بالصبر، وكان يقوم بأعمال البيت أيضا بنفسه، وكان يعد بنفسه السحور والإفطار في رمضان، ولم يكن يطلب من أحد أن يعمل شيئا له، وكان متعودا القيام بأعماله بيده. كتب ابنه السيد سعادة: كان يربينا بغاية الصبر، ولكن في موضوع الصلاة كان يركز كثيرا، وكلما حان وقت الصلاة في صغارنا كان يوصينا أن نذهب إلى المسجد لنصلي بالجماعة، وإذا لم يجدني في المسجد بحث عني وأخذني إلى المسجد. كان يقول دوما: لا تترك الصلاة أبدا، وينبغي أن تصلي صلاة السنة أيضا مع الفرض، وأن تداوم على تلاوة القرآن. قالت ابنته السيدة عطية العليم: كان الولد يصدق دوما، ولم يكن يكذب مع أولاده حتى مزاحا، ولم يترك التهجد قط، وكان يصلي الصلوات في الجماعة في المسجد دوما، ولم أره يصلي في البيت صلاة الفرض إلا إذا كان مريضا. وكتبت زوجته الثانية: قال لأولاده قبل ذهابه إلى ربوة: كفيلي وكفيل أهل بيتي هو الخلافة وحياتي ومماتي للجماعة. في هذه السنة جاء إلى ألمانيا بكل شوق بمناسبة الجلسة السنوية، مع أن أولاده حاولوا منعه من السفر بسبب مرضه، ولكنه قال: إنني أريد لقاء الخليفة، فجاء والتقى بي في ألمانيا، وكان هذا آخر لقاء له معي. قالت: كان زوجا مثاليا، وقد تعلمت منه أهمية الطاعة، ولم يكن يبالي بصحته في أعمال الجماعة. وقال السيد زكي وهو زوج ابنة المرحوم سيوطي عزيز في 2005 حين بلغه أن الناس سوف يهاجموا مركز الجماعة، أمرنا نحن الخدام أن نذهب لحماية المركز. قال: كنت أيضا هناك، وكان السيد سيوطي آنذاك رئيس الدعاة، فرأيت أن السيد سيوطي لم يظهر أي خوف، وكان يزور الخدام حتى في منتصف الليل أيضا ويشجعهم. قال: رأيت فيه حبا شديدا للخلافة، وكان يقول دوما: إنني واقف الحياة، وكلما أقوم به بأمر من الخليفة وبموافقته. أصيب بجلطة في 2017، ولم يكن يستطيع الكلام بشكل واضح، ومع ذلك استمر في قراءة الكتب، وكان يسعى ليذهب إلى الجامعة ويدرس الطلاب. كتب السيد أحمد سكرتير التربية: كلما أعطاه أحد مشورة شكره بكل إخلاص دون ما تصنع، وكلما وجد مشكلة في أمر ما استشار الآخرين بكل إخلاص. كتب الداعية أحمد نور: كان عيشه بسيطا دوما، ومع ذلك كان وقورا جدا، وكان نشيطا في أعمال الجماعة مع كبر سنه وكأنه شاب. أذكر وصية له، وهي أنه كان يقول دوما: لا تعرضوا عن الله تعالى أبدا، بل اسألوه، لأنه لا يرد دعاء عبده أبدا. يقول: حين أجريت المقابلة معي لنيل شهادة الشاهد، قال للمرحوم باكيا ومقشعرا: لا تتركن الوقف، والذي يترك الوقف يكون من الخاسرين جدا.
قال شخص: جاء السيد سيوطي إلى قنداري وقال ناصحا: إذا كان ثمة داعية يواجه مشاكل داخلية أو خارجية في تطبيق نظام الجماعة فعليه أن يتقدم بلا خوف ويوقن أن الله تعالى سينصره ويؤيده، ولكن لو اعترض عليه الناس بسبب بعض عيوبه الشخصية فعليه أن يحاسب نفسه ويحسن حاله. لا داعي للقلق بشأن الجماعة، بل عليه أن يتوكل على الله ويعمل بالتقوى، ولكن لو كانت فيه بعض العيوب الشخصية فعليه أن يحاسب نفسه. كتب الداعية خالد أحمد خان: أثناء دراستي في الجامعة كان المرحوم قدوة لنا في الأخلاق والروحانية، كان يهتم جدا بالصلاة في الجماعة في وقتها دوما، بل كان كثيرا ما يأتي المسجد قبل الوقت ويجلس في انتظار الصلاة في الجماعة، وظل مهتما بالصلاة حتى أيامه الأخيرة رغم مرضه. ثم كتب الداعية هاشم المحترم: لقد تشرفت بدراسة علم الكلام على يده في الجامعة الأحمدية، وكان من عادته أن يطرح أسئلة على الطلاب وكان يقدر جدا إجاباتهم. مرة سألنا ما هو أقوى دليل على صدق الجماعة، فأجاب كل منا مستدلا بآيات القرآن الكريم والأحاديث، فقال بعد أن سمع إجاباتنا: إن أقوى دليل على صدق الجماعة هو أنا، أي ينبغي أن يحسب كل أحمدي نفسه دليلا على صدق الجماعة. ثم قال لنا: ينبغي أن تجعلوا أنفسكم بحيث يكون كل واحد منكم دليلا على صدق الجماعة. هذا كان أسلوب تربيته، أنه إذا عاملتم بتعاليم الأحمدية أي الإسلام الحقيقي لكنتم أقوى دليل على صدق الجماعة. هكذا كان يربي الطلاب. كان يستمع إلى خطب بإمعان، ثم كان يناقش الطلاب نكات الخطب ويتأكد ما إن كان الطلاب سجلوا نكات الخطب أم لا، وهل فهموا رسالة الخليفة أم لا، وكان يوصيهم دوما بطاعة الخلافة. كتب الداعية شمسوري محمود المحترم: كان السيد سيوطي داعيا ناجحا. مرة قال لي ناصحا: ينبغي ألا تغفل بعد أن أوقفت الحياة، لأن التخلي عن الوقف هو بمنزلة الخروج عن الجماعة. ثم كرر هذه الجملة، وعند قوله هذا كانت عيناه قد احمرت وفيهما دموع. يقول الداعية يوسف إسماعيل المحترم: حين عينت داعية جهويا ذهبت إلى السيد سيوطي لأنه كان رئيس الدعاة، فسألته: لماذا تم تعييني كداعية جهوي؟ إنني مقصر ولا أملك خبرة كافية، فلا أراني جديرا بأن أكون داعية جهويا، فهناك من هم أكثر خبرة مني ويمكن تعيين أحدهم. فقال ردا علي بكل بساطة وصراحة: من قال لك أنك عينت داعية جهويا بسبب كفاءتك؟ إنما عينت لتتعلم وينشأ فيك الإحساس بالمسؤولية. ثم قال: إننا عباد ضعفاء لا نقدر على شيء، ولكن إذا كانت لنا علاقة قوية مع الله تعالى لسهل علينا كل أمر. يجب أن تتذكر سواء كنت داعية جهويا أم داعية عاديا أن عليك توطيد علاقتك بالله تعالى، حينها ستنال النجاحات وتسهل عليك الأمور. قال المدير العام لMTA ستوديو في أندونيسيا السيد أخا نور: ذات مرة كنت أواجه مشكلة عويصة، فكتبت إلى السيد سيوطي للدعاء فلم يرد علي حينها، ثم سأل أحدا عن رقم هاتفي، وفي اليوم التالي تصادف أن التقيت به، فكان أول سؤاله: أنك كتبت إلي للدعاء، ولكن هل كتبت إلى الخليفة للدعاء من أجل مشكلتك؟ وحين أخبرته أنني قد كتبت ففرح جدا وقال هذا هو الطريق المناسب. يقول المدير: كانت حينها الدموع في عينيه، وكان حبه للخلافة باديا في لهجته. هكذا كلما جاء ذكر الخلافة في مناسبات مختلفة
كان يصبح عاطفيا جدا. كان المرحوم منخرطا في نظام الوصية بفضل الله تعالى. توفي في ربوة ونقل جثمانه من باكستان إلى إندونيسيا في 23 من نوفمبر تشرين الثاني، ودفن في مقبرة الموصين بمركز باروم يوم 24 من نوفمبر تشرين الثاني، وصلى عليه عدد كبير من أبناء الجماعة. رفع الله تعالى درجاته ورزقه مقاما عاليا في جنة الفردوس، وألهم ذويه جميعا الصبر والسلوان، ووفق أولاده وذريته القادمة ليقتدوا به. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. नमाजों के बाद में जनाजा गायब भी पढ़ाऊंगा।